اخوان، حنا كنديروا اللمسة ديالنا الخاصه، ضروري من اللمسه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العائلة بخير، كلشي مزيان، الامور بخير. الاخوان راه باقي ما بديتش الخدمة نظرا لبعض الظروف. الاخوان كيقول لك خير فيما اختاره الله. كنا بغينا نخدموا الاخوان نهار ثاني عيد ما كتبش، ولكن الحمد لله على كل حال. دابا حاليا الاخوان غادي نلقى الطابله، الطابله راه déjà مشى منا اللون، غنعاودها في الصباغه ونحاول هذوك ال débardeurs، هذوك الباندات اللي كيكونوا الوسط غنحاول نضربهم بال orange. دابا راه معايا السيد اللي غادي يصبغ ليا، غنمشي انا وياه عند دروكلي دابا الاخوان، وغنبارطاجي معكم كلشي الاخوان كيفاش صبغنا الطابله. وتحياتي لكم وخليكم معايا الاخوان. والله الا بغينا نخدموا هاد اليومين ولكن ما كتبش. دابا راه غادي معايا السيد اللي غادي يصبغ ليا والله يسخر لي الامور ديالو. المهم الاخوان راه والله الا كنا بغينا نخدموا، كنت باغي نخدم الاخوان نهار ثاني عيد، ولكن مع الطابله خدم فيها الاخ ديالي في الليمون، يعني سلام لنا حتى النهار الاخر غدا العيد ما جاش تحيد لي الطابله، يعني تا هو يخلي توكل على الله، الله يحفظك ليا، شكرا. داكشي علاش الاخوان، والحمد لله على كل حال. دابا غنمشيو نتقداو سليعه، راه خدينا دابا المسائل تقاموا علينا تقريبا ب 123 درهم. المهم غنوصل لبلاصه وغنبارطاجي معكم داكشي اللي خديت مع الدروك اللي راه عامر شوية الاخوان. داكشي علاش بالنسبة للتقضيه اللي تقدينا الخوت، خدينا هاد سكوتش وخدينا هاد pinceau كبير وخدينا pinceau صغير على قبل القناش، وخدينا هاد ال rouleau، خدينا هاد صباغه كحلة، خدينا هاد الصباغه هادي orange بزز باش لقينا اغلبية قالوا لنا خاصكم تخلطوها تشانتيوها. خدينا هاد الكاغيط ديال ال zéro، خدينا هاد ال rouleau اللي صغير، خدينا وهاد الصباغه غادي نخلطوه ب l'essence ماشي الدوليو. ونتمنوا ان شاء الله تكون الامور بخير. اخوان دابا راه غادي نمشي نجيب الميكا، راه كنا بغينا نصبغوا الطابله برا، ولكن الجو مع الجودة الشتا قلنا من الاحسن اللهم من الاحسن نمشيو نجيبوا الميكا. تقريبا غادي نجيب شي 2 متر ديال الميكا باش نفرشوها في الدص، يعني نحاول انني نصبغ داكشي في المحل ديال الاخ ديالي، غندخلوا داكشي لداخل. ومزيان انك تصبغ في المحل داخل باش ما تبقاش تحول داكشي، يعني داكشي غيبقى تما النهار الاخر ان شاء الله. نتمنوا ان شاء الله يكون كرم. ميكا هي خديناها، نمشيو دابا نحاولوا نفرشوها في الدص على قبل نفرشوها في الجليج باش ما يعمرش لينا الجليج صباغه. والحمد لله على كل حال. الجو تبارك الله في الرحمة، راه ديال الشتا الله يرحمنا. قلنا اللهم من الاحسن يعني نصبغوا داكشي لداخل احسن من برا، برا كاينه الغبرة ولا صبات علينا الشتا غتكرفصنا. داكشي علاش يعني من الاحسن اننا نصبغوا داكشي لداخل، واخا لداخل غيكرم شوية معطل ولكن ماشي مشكل، غنقدروا ان شاء الله يعني نحاولوا نضربوا غير ال noir اليوم. وبالنسبة لل orange نخليوه حتى لغدا ان شاء الله، يعني ما يمكنش لينا نضربوا جوج الوان في دقه واحدة. هنا الاخوان بديت كنلصق في سكوتش في هذوك ال débardage على اساس انهم ما يعمروش بال noir، باش ان شاء الله ملي غنضربوا الطابله كاملة بالكحل نحيدوا السكوتش ونبقى لينا داك ال débardage نضربوه بال orange. نبقاو غاديين معاهم دقه دقه تدوز الامور بخير. الاخوان هاد الجاره راه ساليته، باقي ليا غير جهة وحده الخوت، غنبقاش غادي معاه بشوية بشوية، عطيتها الخاطر باش الامور تدوز بخير. سكوتش خاصها تلصق مزيان الخوت، راه مع البرد. كانت عندي غير شي كوتشيه ولا شي حاجة يعني غنبيكي عليها. والحمد لله الجاره لصقاش، باقي ليا ديك الجهة. دابا الحمد لله راه ضربنا هذاك الفاصل الاول. دابا راه درت لها سكوتش، هذه دابا غنضربوها كاملة بالكحل من هنا، وهادو اللي داير فيهم سكوتش غنضربوه بال orange، يعني نمشي نضربوا الكحل هو الاول، من وراها نديروا ال orange. كذلك نفس هذه الشيء، نفس العملية، هذه الشيء غادي ندور عليها كاملة من الجناب من هنا بالسكوتش، يعني باش هذه ما تشوشيش لينا بال noir. صافي والحمد لله الامور دايزه بخير. مورا ما ساليش الاخوان ال débardage، اش بقاو ليا؟ بقاو ليا هاد الجناب هادو تما غنضربهم بال orange، يعني ضروري تما خصني نلصق فيهم سكوتش بحال الطريقة اللي لصقت في ال débardage، على اساس بان ما تشوشيش فيهم noir. وان شاء الله باش ان شاء الله من نصبغوا الطبلة كاملة بال noir نحيدوا سكوتش. والحمد لله الاخوان الامور راه غادا مزيان. راه نتوما الاخوان هادشي كامل هادي غتضرب بال noir، وهذوك اللي درنا لهم سكوتش غتضربوا بال orange، وباقي لينا هاد الفاصل والفاصل الاخر. الحمد لله الامور دايزه بخير، الخدمة راه دايزه مسربكه، وتبارك الله على المعلم الله يسخر ليه الامور ديالو، تحياتي ليه. وما هاد الفاصل هذا راه ضربناه، راه صافي ضربنا هاد الفاصل من القدام ومن اللور، يعني داكشي الامور راه واضحة. هذا النهار الثاني في الخدمة. دابا ان شاء الله راه غادي نصبغوا هذوك ال débardage غنصبغوهم بال orange، حيدنا منهم سكوتش وبقاو لينا هادو غنضربوهم بال orange، وغنضربوا هاد الجناب تما orange، والله يسخر الامور. يلا تقديت دابا ال rouleau مع الدروكلي، الدروكلي راه مشيت عنده قلت ليه عطاني rouleau عطاني شي rouleau في البيض، قال لي خذ غير هذا، الاخر راه déjà كتحيد منه ديك البياسه. راه ما كنتش عارف، انا كنصحاب ال rouleau كامل، ناخذ rouleau كامل. بخصوص اللون الكحل راه باقي ما نشفش مزيان. déjà الصباغه درنا فيها l'essence ماشي الدوليو. l'essence شوية كيشد الوقت، يعني normalement خاصة واحد غدا عاد باش تولي كارمه 100%. حنا دابا المهمة ديالنا الاخوان هي نبقاو نحكروا. تبان لنا هاد اللعيبة معلم خويا نسيتها. مازال الخوف، راه ما قلناش شي جا نهائية. نحيدو دابا هادي باش نديرو الاخرى. هادي الاخوان حتى غنديرو لها نفس العملية، يعني الشيء بالنسبة لهاد الحروف اللي هنا راه غادي نمسحوهم بشي شيفون باش تولي عندنا القضية هنا ما بقاش عندنا الحروشيه صافي. وان شاء الله غنضربوا لها حتى هي rouleau ديالها، rouleau من الفوق حتى هي couche الاول، ان شاء الله تنعاودوا ال couche الثاني. حنا دابا الاخوان راه غاديين كنمسحوا في هذوك الحروفه على اساس باش نضربوا ال orange تما. ولا بد. اش بالك معلم نديرها ولا دير هكا بحال ما هكذا؟ بقى واحد السكوتش يا هاد اللعيبة هادي والله الا فكرتني ملي كتاخذ الايفون كتبغي تحلو الحلة الاولى. المهم الاخوان راه غادي نحيدو هاد اللعيبات هادو، نحيدوهم بهذاك بشيفون، نحيدو هاد اللعيبات باش تولي عندنا الرطوبيه، وان شاء الله نضربوها بال orange كيف ما الطوابل الاخرين. المهم الطابله الاولى ها هي وجدات، والطابله الاخرى حتى هي وجدات، ولكن الاخوان راه في الفيديو كتبان مزيان، ولكن مازال غادي نعاودو ان شاء الله بواحد deux couches ولا ثلاثة باش نحاولوا ان شاء الله ال orange يطلع لينا foncé. حنا غاديين الاخوان درجه درجه ان شاء الله. راه ضربنا ال couche الاول ديال ال orange، واخا راه باقي كيبان noir شوية ولكن ماشي مشكل. ان شاء الله تنعاودوا ال couche الثاني وتدوز الامور بخير والله يسخر. بالنسبة للطروفه بثلاثة الخوت راه ضربنا لهم ال orange وضربنا لهم الكحل، كنتسناهم ان شاء الله ينشفوا ونزيدوا عليهم couche الثالث. هو بالنسبة للطرف الثالث تا هو راه صبغناه. هاد الحيطة الاخوان راه صبغناها كامل بال noir باش يعطي ديكور زوين. كيقول لك لما صلح لما صلح كلشي ودير داكشي يكون زوين. كنديروا اللمسة ديالنا الخاصة، ضروري من اللمسة. اش بان لك المعلم، بديت كنتعلم ولا باقي؟ غاديين بشوية بشوية. واخا المعلم راه كاع علينا، المعلم كاع قال لي حط هذاك الدوزان، انا بديت كنصبغ قال لي حتى حط الدوزان اصاحبي. اش بان لك المعلم، بديت كنتعلم ولا باقي شوية؟ معلم اش بان لك مزيان؟ بديت كنتعلم ولا باقي شوية؟ هاد المواكن هادو مع déjà كانوا مطاشين، غنضربوهم كاملين بال orange، يعني deux couches باش يجيو مزيانين. الحمد لله ها هي الطويبله راه عاودنا لها واحد ال couche، يعني هذا هو الشكل النهائي ديالها. حاول ندخلنا لداخل المحل ديال الاخ ديالي على اساس الغبرة راه كاينه برا الاخوان. وتحية المعلم الله يسخر ليه تا هو الامور ديالو والله يسهل عليه. ها هي ديال الشكل النهائي ديالها. كيف ما كتشاهدوا معايا، قولوا لي كي جاتكم، يعني واش مزيانه ولا لا. الحمد لله حنايا راه بقينا غاديين معاه بشوية بشوية. داك الشيء ديال تحمس كي راسك. خويا العالميه، ضروري خصك تنقز وتخلق وكل شيء ومولا ربي. هذا النهار الثالث الاخوان في الاصلاح ديال العربه. والله البارح كنت ن partager معكم النتيجة النهائيه، ولكن راه الصباغه كتشد شوية الوقت. اليوم ان شاء الله راه غادي دابا غادي نمونطيوها وغتشوفوا الشكل النهائي. ودابا الاخوان غادي نمونطيو الطابله ونشوفوا الشكل ديالها النهائي. دابا غندوزو للدوس، هذا هو اللي كتحط الفوق. يا بسم الله. الطابله الحمد لله راه وجدات، الشكل ديالها النهائي هو هذا. كيف كانت وكيف ولات ان شاء الله، يعني كاين واحد التحسن اللي بسيط الحمد لله اننا نقدو بها الغرض ان شاء الله. بما لقينا شي ان شاء الله سهل علينا الله في شي لعيبة تكون احسن، والله يسخر الدراري كامل الامور ديالهم. اخوان دابا الحمد لله راه سالينا، راه شوفوا معنا الشكل النهائي ديال الطابله، والحمد لله راه الامور دازت بخير، واخا خدات لينا شوية ديال الوقت ولكن ماشي مشكل، ضروري من الصبر. وكنعتذر الناس كاملين اللي كيجيو عندي الطابله وما كيلقاونيش. ان شاء الله راه بقات شي 3 ايام ونبداو الخدمة. ومرحبا بالجميع، وشكرا على ال support ديالكم الزوين، وتحياتي لكم والله يعاون.